أرجو الاشتراك على القناة وحتى يصلكم كل جديد وفعلوا الجرس. عندي قصيدة: الصديق الوفي. يا صاحبي يا رفيق الدرب في سفري، ويا سراج الدجى في موحش القفر، أنت الذي قد وقفت الدهر في جنبي، تسير معي في اليسر والعسر والضر. إذا تعثرت في الدنيا مواعيدها، كنت السند الباقي في كل منعطف. تمد كفك لي والقلب منشرح، لا تبتغي جزءا من فضل أو شرف. في الليل إن طال والأحزان تجمعني، كنت النجوم التي تهدي إلى الظفر. وفي النهار إذا ما جاء منكسفا، كنت الشعاع الذي يجلو ظلام الضر. صديق الصدق ميزان الوفاء به، نعرف معدن من يصفو بلا غدر. كم من رفيق رأيناه بمظهره، لكنه اختفى في ساعة الخطر. أما أنت فكنت الصخر في جبلي، والماء في ظمئي والزاد في سفري. تحمل همي كأني أنت تحمله، تحمل همي كأني أنت تحمله، وتفرح الروح إن لاقيت لي خبر. يا من تقاسمني الأفراح والألم، ويا رفيق دروب العمر في الأثر. ما للمال يا صاحبي إن لم يجمع الشيمة، وما الجمال بلا خلق ولا فكر. الصدق أغلى كنوز الأرض قاطبة، وأنت كنز من الإخلاص والمبر. في عالم ملأته الزيف أسواقه، بقيت نقيا كماء الغيث في المطر. إن قلت سرا فأنت القبر يحفظه، وإن بكيت فأنت الصدر والستر. وإن ضحكت فأنت الضحك يشرق في عيني، فتشرق دنياي بلا كذر. يا صاحبي ليس يقضى الدين بالذهب، ولا توفى حقوق الحب بالدرر. لكن وفائي لك الأيام شاهدة، وحبي الصادق المنقوش في السير. كم ليلة سهرت تسمع شكايتي، وكم نصحت بصدق دون ما ضجر. فكنت نعم المشير الحادق الفطن، ونعم من يهتدي بالنور والبصر. الصحب كثر ولكن الوفي نذر، فأنت جوهرة في قلة الجوهر. الناس تأتي وتمضي كالسحاب، وقد بقيت ثابتا كالطود في الحجر. أشكر ربي الذي أهداك لي رفقا، وجمل الدرب بالإنسان والبشر. فأنت نعمة ما فوقها نعم، وصحبتك الغالية أسمى من العمر. سأبقى لك ما أبقى الزمان على عهد الإيخاء وميثاق من الوتر. وسوف أذكرك في كل مناسبة، وفي صلاتي أدعو الله بالخير. يا صاحبي كل إنسان له أجل، وكلنا راحلون للمصير الأخر، لكن حبك محفور بأعباقي، سيبقى خالدا رغم البلا والعفر. فأصحب زمانك بالإحسان واغتنم أيام صحبتنا قبل مجيء الضرر. فالدهر غدار والأيام خائنة، والموت آت ولا ينجي من القدر. لكن سيبقى الوفاء الصادق الأبد محفورا في قلوب أهل الشيم والكبر. يا صاحب أنت للأيام تذكرة بأن في الناس باق طيب المخبر. فعش كريما وفيا فعش كريما وفيا صادق اللسن، فهكذا تبني الأمجاد والعبر. والصحبة الطيبة الأخلاق ترفعها فوق النجوم بإجلال وبالفخر. دمت لنا يا رفيق العمر في خلد، ودام حبك في قلبي بلا غير. أنت الأخ والصديق، الصدق والسند، وأنت زاد الحياة
ومن حسن ومن عطر. أنت الذي علمتني معنى الأخوة في زمن تلاشت به الأخلاق والفكر.